الفلوس بتاعتك. الفلوس موجودة بس عين الأول اللي جوه الصندوق أصلا ولا مش أصلا؟ ماشي، بس هي نظرة واحدة بس. ماشي موافق. كده بقى انت اتأكدت ان القناع ده اصله 100. الحق يا حرش، انت سمعت اللي انا سمعته؟ يا ترى القناع ده بتاع ايه؟ مش عارف انا يا بودة، بس بقول لك ايه، اسمع كده اسمع كده بيقولوا حاجه تاني. لا بصراحة تمام، سلم بقى واستلم. الصندوق بتاعك اهو. أخيرا القناع السحري بقى بتاعي. ايه ده؟ اقفل انا مش عارف ايه اللي خلاني احط المنبه بتاع الحكومه. اقفل بقى. ايه ده؟ ايه الحقيقه يا بودة؟ دول رنوا الصندوق لما سمعوا صوت المنبه بتاعك بتاع الحكومه. يا لهوي. طب بقول لك ايه يا بودة، تعال نروح ناخد الصندوق ده بسرعه، يلا بينا. بس اقول لك ايه يا حرش، على فكره انا قلقان قوي من الموضوع ده. ما تقلقش يا عم بودة، يحصل اكتر من ان احنا رحنا المدرسه والاخر يوم طلع اجازه. ايوه صح. طب يلا بينا، خدني معاك. ايه ده؟ بقول لك انا يا حرش، تعالى بسرعه انا لقيته. ايه ده يا بودة؟ فين؟ اهو، بس ده باين عليه غالي قوي واللي جواه اغلى. تعالى نروح نشوفه. يلا بينا يا حرش، انا رايح اجيبه دلوقتي. ايه ده؟ هو مفتوح لي كده، وايه اللي جواه ده؟ بسم الله. اوبا، ده القناع ده شكله جامد قوي. طب بقول لك ايه يا بودة، طلعه كده والبسه. ماشي يا حرش، اما اجرب بقى القناع ده واشوف راجع لماس ولا لا. طب يا شباب، ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان اوصل الفيديو ده لاكبر عدد من اللايكات. عايزكم ما تتوقعوا القناع ده هيعمل ايه في الفيديو ده. اما اجرب بقى القناع ده واشوف راجع لماس ولا لا. ايه ده؟ ياما انت رحت فين يا بودة؟ انا موجود هنا يا حرش، انت مش شايفني ولا ايه؟ يا اما تاني والله العظيم ما شايفك. يا لهوي، ايه ده؟ هو انت كنت مختفي لما كنت لابس القناع ده؟ يا نهار ابيض. انت بتتكلم بجد ولا بتهزر يا حرش؟ طب اصبر كده بقى اما اجرب. ها؟ يا دي نيلة يا ابني، انت رحت فين؟ عفاريت. ده اللي عملت كده يا حبيبي، مش العفريت. بس بقول لك ايه يا حرش، ده القناع ده شكله سحري. ايه يا حبيبتي؟ عامله ايه؟ لا انا خلاص اصلا سبتها من يومين كده. الله بودة، لا عيش. لا بس بقول لك انا بودة، القناع اللي معاك ده جامد جدا. هيبقى اجمد من كده كمان. يلا يا حرش، بص كده هناك يا حرش. لا ازاي يعني الكلام ده؟ يا لهوي، ده عبده. هو انت ناوي عليا يا بودة؟ ايه ده؟ اتقل واتفرج. يلا يا حرش، انا هعمل ايه دلوقتي؟ ايه ده؟ هو مين اللي عمل كده؟ خرب يا اللي حصل ده. والله يعني انت شايف كده؟ طيب ماشي، انا هموتك. لا والنبي، انا لو قلت لك انه مش انا والله العظيم ما هتصدقني. لا يا حبيبي اصدقك. احسن، خليه يديله احسن. السلام عليكم بقى انتوا الاثنين، انا هسيبكم وامشي دلوقتي. ده انا بقى النهارده هخرب الدنيا خالص. ايه ده؟ العيال هناك دي؟ طب بس بقى انا كده عرفت انا هعمل ايه. لا طلع بيضحك قوي. حلو قوي بقى، تعالوا لي انا اوريكم. احسن، تستاهلوا. عشان ما تبقاش تاخدوا مني السندوتشات اللي انا بجيبها في المدرسه معايا تاني. ماشي والله العظيم ثلاثة، انت خياط اي كلام بقى يا راجل. اودي لك اللباس بتاعك في خرم قد كده، تخلوا لي خرم قد كده. شو عليك يا ابو الحرش، انت ماشي بتكلم نفسك ليه كده؟ عامل ايه يا عمو؟ يا ابن اللذين، عايز ايه؟ غربة مش ناقصاك انت كده يا ابو الحرش؟ طب ماشي، انا بقى اوريك. والله العظيم ماشي. يا خرب بك، اللباس بتاعي راح فين؟ يا نهار ازرق، هو انا شايفه ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مش هتشوفني تاني يا حلاوه، اللباس بتاعي بيتكلم. هاي، تلاقيه افتكر اللباس بتاعه هو اللي بيتكلم. ايه ده؟ الريحه الوحشه دي.
الله، ده القناع ده جامد قوي. ايه ده؟ بابا هو بيعمل ايه هنا ده؟ انت يا بودة، انت واقف بتعمل ايه عندك يلا؟ ايه يا بابا؟ لا يا بابا كنت بتمشى شويه مفيش اي حاجه. انا سمعت كده، خير اللهم اجعله خير، انك انت خلصت الكعك والبسكوت بتاع البيت حيوان. ايه؟ لا والله ما انا. وكمان كداب يا كلب البحر. طيب ماشي، خد. لا مش كداب، ماشي بقى انا هوريك. ايه ده؟ هو راح فين؟ ده كان لسه واقف قدامي دلوقتي، انت رحت فين يا بودة؟ ارجع يلا ارجع يلا، انا لازم بقى اقرا قران بسرعه دلوقتي. طلع البدر علينا. ايه ده؟ مش دي. بسم الله. الله ينور عليك. ها القناع ده فشخ قوي. الله يخرب بيتك يا بودة، اخوك عبده عمل معايا الغلط، انا مش عارف اعمل فيه ايه. معلش بقى يا صاحبي، اللي من نصيبك هيسيبك. مش قادر ظهري. طب اقول لك يا بودة والنبي هات البسه شويه. لا يا حبيبي ده بتاعنا لوحدي، ما رحتش بقى انت ليه؟ خدته من الاول. ما انت يا عم رميت الصندوق هناك يا عم. الله. طب بقول لك ايه، ما تيجي بقى بسرعه نروح نشوف الصندوق اللي كان في الصحراء ده، يلا بينا. طب يلا يا بودة، نلحق بسرعه هات النبي. ايه ده يا بودة؟ صندوق اهو، بس رمال عليه فاضي. احسن. ايه ده؟ بقول لك ايه يا بودة، ما تجيب كده القناع اللي معاك ده احطه جوه الصندوق اشوف ايه اللي هيحصل. يا عم الحاج انت هتقرفني كل شويه تقول لي هات خد يا عم، هو انت هتقرفني؟ هات يا عم بودة، هات يا عم، مش عارفك بقى خلاص، بس انا عايز اشوف هيعمل ايه. بسم الله. ايه ده؟ يا بودة! هو إيه اللي بيحصل ده يا حارس؟ ايه ده؟ اما اشوف اللي حصل. اوبا، ايه ده؟ ده القناع اتغير. يعني ايه يلا يا حارس؟ طلعه يلا. ماشي يا بودة، ماشي. روح انت بقى كده. انا خايف بس اقول لك يلا بسم الله. اوبا ده غيرني يا حلاوه، ده طلع سحري وكمان بيخليك تبقى اي حد في اي وقت. يا نهار اسود. ايه ده؟ هو ايه اللي عمله ده؟ ده القناع ده طلع سحري كمان. يا نهار ازرق، هو انا وقعت ليه كده؟ ايه ده؟ والحارس راح فين؟ مش عارف يا بودة مالك، انت وقعت هنا فجأة مش عارف في ايه. ايه ده؟ يعني اللي انا شفته ده بجد؟ بس اقول لك على حاجة، ده حلو قوي، يعني كده هاخد حقي من كل اللي نفخني. يلا بينا. ماشي يا حارس يلا بينا. حلو قوي كده. ماشي يا عبده، والله هوريك، اصبر عليا. الو يا حبيبتي، عامله ايه؟ ايه ده؟ عبده؟ انت يا حرام بتكلم مين؟ ايه ده؟ بابا؟ لا والله يا بابا كنت بكلم واحد صاحبي. نعم؟ ده انهي اللي كلب البحر؟ وكمان بتقول له يا حبيبتي؟ لا يا بابا لا، ما تفهمنيش غلط. انا بقى يا كلب البحر، والله ما اسيبك، خد. الو بقول لك ايه، ما ترنش هنا تاني. اخربي. بس كده خلاص، انا عملت اللي انا عايزه. بس كده حلو قوي، انا كده خدت حقي ومرتاح. سلام بقى يا اخي. الله، ده القناع ده جامد جدا، ده انا اقدر اتحول لاي حد انا عايزه. احنا هنلعب دلوقتي استغماية. ايه ده في شويه عيال هناك اهم، حلو قوي. انا كده عرفت هنعمل ايه. بسم الله. ايه ده؟ حلو قوي الكلام ده، يلا بينا. انت وهو، انا عايز العب معاكم. لا مفيش لعب معانا، يلا امشي من هنا. يلا انت وهو، انا مش بستاذن، انا بعرفكم بس. والله لا اجيب لك اخويا. يلا انت وهو، انتوا كمان قاعدين بتعملوا ايه؟ يلا هو فين يلا؟ هو فين ده؟ انا هموته. يا لهوي دول هينفخوا بده. يا رجاله انا هنا. تعالى ده انا موتك. يا لهوي دول جايين. بس كده انا كده استخبيت منهم. بس حلو قوي كده، انا كده عملت الصح مع بودة. ايه ده؟ يلا يا حرش، انت بتعمل ايه هنا؟ ايه ده يا بودة؟ والله العظيم انت جيت في وقتك اصل. يا نهار ابيض، بالهنا والشفا يا حبيبي. يا حبيبي. ايه ده يا ابو بودة؟ طب والله العظيم نوريك، انا هعمل فيك دلوقتي حوار. ايه ده؟ ايه يا بابا عامل ايه؟ ايه ده؟ عبده؟ انت بتعمل ايه هنا؟ وانت مالك يا عم؟ بتقول لي كلب البحر الكلام ده؟
طب والله ما هسيبك. ليه؟ هو في حد غيرك هنا اصلا؟ ده انت يومك اسود كلب البحر، تعالى والله ما هسيبك. تعالى ورايا، كده كده مش هتعرف تعمل لي حاجه. بس كده خلاص. حلو قوي كده. والله ما هسيبك يا حيوان. ده انت هو راح فين؟ ايه ده؟ الحرش؟ بقول لك يا حرش، ما شفتش عبده؟ ايوه يا ابو جده، هو قال لي انه هيروح ومشي كده. هو في حاجه ولا ايه؟ بتقول ايه؟ والله ما هسيبه كلب البحر ده، انا هوريك. اهو مشي. ده انا هخرب الدنيا بيك النهارده. يا لهوي. ايه ده يا عبدو، انت مالك جاي تجري ليه كده؟ هو في ايه؟ يا عم الحمد لله، ده انا كنت بجري من كلاب، بس اقول لك الحمد لله ما خدوش مني كيس اللحمه. ايه ده؟ بس ثانيه واحده، هو فين الكيس اللي انت بتقول عليه ده اصلا؟ ايه ده؟ يا لهوي، ده وقع مني، ده انا ابويا ينفخني. ما تخافش يا عم عبد، اقعد انت بس هنا وانا هروح اشوفه لك. روح. ماشي يا حرش، والله هروح اقعد، ده انا نفسي اتقطع. يا حرش، بقول لك ايه، هات لي شويه ميه، وبقول لك ايه، هات لي معاك علبه كشري ب 20 كيلو ورغيفين عيش والنبي. ماشي يا عم عبده، من عينيا من عينيا. يا نهار اسود، يا نهار اسود. طب انا بابا لو عرف هيعمل فيا ايه؟ يا نهار ابيض، هعمل ايه دلوقتي؟ مش عارف. ماشي يا عبده، والله العظيم لا اوريك. الله اكبر، تعالى. طب انا دلوقتي لو ابويا عرف هيعمل فيا ايه؟ يا لهوي لو عرف، دي مصيبه. لو عرفت يا عبده، ها؟ لا يا بابا، مفيش حاجه تعرفها. هتعرف ايه يعني؟ انت هلا، انت ولا ايه ده؟ هي فين كيس اللحمه اللي كان معاك؟ لا يا بابا، ده ما وقعش مني، انا روحت الكيس والله العظيم، صدقني. خايف لو عرفت ايه بقى؟ لا يا بابا، ما فيش، ما تخافش، والله العظيم ما في حاجه. ما تعالى، انت في ايه؟ لا يا بابا، انا بشرب سجاير. نعم يا كلب البحر، انت بتقول ايه؟ يا بابا، انا جيت كحلتها عمتها. ده انا هوريك يا كلب البحر، خد. معلش يا حبيبتي، اضطريت ان انا اتكلم معاكي كده عشان بابا مشي بس. يا حيوان بدأت تعمل معايا كده؟ طب والله ما هسيبك. ايه ده؟ انا عملت ايه يا بابا؟ والله ما عملت حاجه. انا بقى اقول لك عملت ايه؟ تعالى لي يا كلب البحر. لا يا بابا، ارحمني بقى. لا يا بابا، ارحمني بقى. لا شيلك من هنا، حط شيلك. طب والله ما هسيبك. يا نهار اسود، ده بقى يعمل فينيش على اخويا. يا رب رحمة امي يا رب. ايه ده يا بابا؟ ايه ده؟ انت رايح فين كده؟ والله يا حريش انا رايح اجيب التومين لامك احسن دي خربه معاها الدنيا يا ابني، والله العظيم مش عارف انام. ماشي يا بابا، بس بقول لك ايه، فيها حيوان ما تنطق لحسن ده، انا عايز الحق الطابور بسرعه. هو انت يا بابا كنت قايل لعبد اخويا يروح يجيب لك حاجه؟ ايوه، انا كنت مخليه رايح يجيب لحمه عشان نعمل كفته ورز. احب اقول لك يا بابا ان الكلاب كلوها منه. نعم؟ انت بتقول ايه؟ ولا ايه؟ ما تطلعش معايا في اللحمه. حتى يا بابا لو مش مصدق رن عليه وخليه يجي لك وتاكد. رن عليه. لا ده انا لازم ارن عليه، دي فيها لحمه. اصبر كده. الو يا عبده، تعالى لي بسرعه هنا، انا عايزك. بس حلو قوي كده، يلا بينا. بس حلو قوي كده، بسم الله. ايه ده؟ هو في ايه يا بابا؟ ايه ده؟ وانتوا زي اتنين ولا انا بيتهيألي؟ يعني اتنين يلا، يعني ايه ده؟ ايه ده في واحد تاني ايه زي شبه لابس جلابيه. ايه ده؟ لا يلا، انا ابوك. انت مين؟ على فكره انت نصاب، انا ابوك. يا اخي حرام عليك. نصاب. طب انا دلوقتي عايز اعرف مين فيكم بابا الحقيقي؟ انا يا ابني طبعا. لا ما تسمعش كلامه، انا اللي ابوك يالا. لا انا كده اتلخبطت، انا دلوقتي مش عارف حاجه خالص. ثواني بس يالا، هو في الكيس اللحمه اللي انا قلت لك عليه وقع مني يا بابا والكلاب كلوه. يا حيوان، انت عارف الكيس ده بكام؟ يا ابن الكلب ده انا انفخك. بقول لك يا جدع انت تعالى اضرب معايا. يا خرب بيتك يا عبده. بسم الله، تعالى لي. لا حرام عليكم بقى اتنين. لا